Bonjour tout le monde. Donc, comme on est dans une période assez délicate, la période de confinement à cause du coronavirus, donc on s'est avéré de faire un petit cours à distance concernant le résumé des chapitres, bien sûr de chaque chapitre, et voir les événements les plus importants de chaque chapitre. Bien sûr, on va travailler sur le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo dans un premier temps, et ensuite on va voir le dernier module qu'il nous reste, c'est-à-dire Antigone. Donc commençons par le premier chapitre de Dernier jour d'un condamné. Bien sûr, on a déjà dit auparavant que les événements de ce roman se passent dans 3 lieux différents. Le premier lieu, c'est bien sûr Bicêtre, c'est la prison de Bicêtre, c'est une prison qui se trouve à Paris, et qui était auparavant un hôpital, qui est devenu une prison, etc. Donc le premier chapitre, comme on a déjà travaillé en classe, parle ou bien présente un condamné qui se trouve enfermé dans une cellule à Bicêtre. Dans sa solitude, il pense à sa vie d'autrefois et où il vivait heureux et libre. C'est-à-dire que le condamné commence son roman par se rappeler comment il était avant d'être emprisonné. يعني هنا le condamné كيهضر على واحد لا بيريود ديال الحياة ديالو اللي كانت من قبل، يعني قبل ما يدير لو كريم وقبل ما يكون condamné à mort. ومن بعد في la deuxième partie du même chapitre كيهضر لنا على la triste réalité, la compare avec la triste réalité d'aujourd'hui, c'est-à-dire la situation où il se trouve. يعني كيهضر لنا من بعد على كيحاول يقارن بين الحياة ديالو من قبل ما يكون في لا بريزون ومن بعد quand il est au cachot. يعني كيهضر لنا على لو cachot كيفاش داير. Il le décrit, un cachot sombre et humide, donc modelé, fait l'amidité, donc on a déjà vu en classe comment il était le cachot. Donc dans des circonstances inhumaines, يعني في situation غير إنسانية ما كينعسوش مزيان فوق des lits etc. Juste des planches là sur le ciment, la lumière ما كتدخلش عندهم, juste une petite fenêtre en haut de la cellule, etc., etc. Donc il montre aussi une longue période de souffrance avant d'être exécuté. يعني كيعاود لنا كيفاش كيعيش هذيك لي سوفرونس, هذيك المعاناة اللي كيعيش bien sûr في le cachot. Donc هذه une seule idée اللي عنده في راسو, une seule l'idée de la mort l'habite, يعني ساكنة في راسو ما كتفارقش الذهن ديالو, et qui se transforme en véritable enfer dans cette existence. يعني هذه الحياة ديالو اللي ولات بحال un enfer, بحال في الجحيم. Donc en gros, هذا هو le résumé du premier chapitre. Donc on a dit كيهضر على le condamné et le présente, كيفاش كان كيعيش من قبل ما يكون condamné, ou كيفاش كيعيش في le moment où il se trouve dans le cachot, يعني في la cellule ديالو. كيحاول يقارن بين هاد جوج لي بيريود من الحياة ديالو باش يعطينا la différence بين la liberté ou l'emprisonnement. Le deuxième et le troisième chapitre, bien sûr toujours à Bicêtre, باقين في le premier lieu. Le narrateur fait un retour en arrière pour parler de son procès et de sa condamnation à mort. يعني هنا كيدير لنا واحد le retour en arrière, كيرجع بينا للور بحال كيتفكر الوقت ولا le moment فاش تحكم عليه بالإعدام. Il se rappelle la foule dans la salle du tribunal, يعني كيتفكر كيفاش كان هذاك الحشد ديال الناس اللي كانوا في المحكمة, كيفاش كانوا فرحانين لأنهم غادي يشوفوا واحد لو نوفو سبيكتاكل كما كيقول
هما لانهم بالنسبه لهذوك الناس اللي كيتفرجوا كيكون عندهم ان سبيكتاكل تو لي 6 سيمين، يعني كل 6 سيمانات كيكون واحد لو كونداني. غادي نشوفوا من بعد في الشابيتر كو لو كونداني غادي يكون رومبلاسي بار ان اوتر كونداني اللي غادي يوفر للناس واحد لو سبيكتاكل، واحد لو ديفيرتيسمون من بعد. دونك كيحكي لينا كيفاش كانت هاد لا فول اكسيتي فرحانه ايتترا. من بعد le beau temps qu'il faisait ce jour-là et surtout le sentiment de terreur qu'il éprouve avant et après la prononciation du verdict. يعني وبيان سور في هذا لو شابيتر شفنا بانه كان كيشرح بيان كيوصف لنا كيفاش كان هذاك النهار. كان نهار زوين كيبث على التفاؤل، وكان كيشوف الازهار وداك الورد على برا. دونك كان بزاف لي زانديس، يعني اشارات على التفاؤل بانه راه ما غاديش يكون كونداني امور. وفي نفس الشابيتر هضر مع لافوكا ديالو المحامي ديالو، قال له يعني ممكن ندافع عليك على اساس انك ما تحاكمش بالاعدام، ما تحكمش عليك بالاعدام وتحكم عليك بلي ترافو فورسي، يعني الاعمال الشاقه. قال له لو كونداني نو، انا كنفضل 100 مرة الاعدام ولا الاعمال الشاقه، باسكو باقي ما عاش هاد لي سوفرونس، باقي ما عرفش بزاف شنو واقع، كيفاش غادي يعيش هذيك الحياه ديالو من لا كونداناسيون حتى ليكزيكوسيون. من بعد غادي نشوفوا يعني في لي زوتر شابيتر غادي نشوفوا بان لو كونداني كيقول كون غير قبلت لو فرصه، يعني كيولي كيندم علاش ما قبلش هذاك لا بروبوزيسيون ديال المحامي ديالو. En ce moment, le condamné sent une effroyable sensation d'abandon et de désespoir. من بعد la prononciation du verdict، يعني من بعد النطق بالحكم بأن حكموا عليه بالإعدام، لو كونداني تبدل عنده كل شيء. الأجواء اللي كان كيشوفها ديال التفاؤل ولات عندها ديال ولا كيحس بالتشاؤم، ولا كيحس بديزيسبوار، بلابوندون، يعني صافي ما بقاش دوك لي زانديس، دوك العلامات، دوك الاشارات ديال ليسبوار والجو زوين والشمس ايتترا ايتترا. دونك كلشي تحول باش يرجع ان ديزيسبوار bien sûr et le malheur pour le condamné. Le chapitre 4 et 5. Après le verdict, le condamné est ramené à Bicêtre où il doit passer 6 semaines. يعني من بعد لو تريبيونال، من بعد ما تحكم عليه بالإعدام غادي يوصلوه بيسيتر. بيسيتر قلنا هو لا بريزون اللي كانت في باري. هنا فين غادي يدوز لو كونداني 6 سيمانات، يعني 6 semaines pour être exécuté à la fin. Après quelques jours de haute surveillance، يعني من بعد شي أيام ديال الحراسة المشددة، لأنهم ما عارفينوش، يعني لأنهم أي واحد كيدخل عندهم راه كونداني أمور، يعني دار ان كريم، دونك سي ان كريمينيل دونجورو، خاصنا نحيدو راسنا منه. دونك كانت عليه حراسة مشددة. من بعد quelques jours من هاد الحراسة المشددة، les gardes lui permet de circuler dans le préau et de discuter avec les autres détenus. يعني من بعد هادشي شافوه بأنهم ماشي بحال لي زوتر كريمينيل، ماشي دونجورو ايتترا، خلاوه يسيركولي ولا يتحرك بين يعني في الكولوار كيهضر مع لي زوتر كونداني ايتترا. Le narrateur découvre alors les habitudes et le langage de ceux qui partagent son emprisonnement. هنا مني ولا كيدور كيتكلم مع لي زوتر كونداني، لو كونداني ديالنا بدا كيشوف واحد الفئه من المجتمع، واحد الفئه من الناس ما قارياش، الاغلبيه فيهم دي كريمينال، يعني مجرمين ومولفين الحياه ديال الاجرام. كونتريرمون ا لوي، هو انسان قاري واعي، دار هذاك لو كريم سي فري وندم عليه، ولكن سي ترو طار.
باش يندم لانه il est déjà condamné à mort. Ensuite هنا بدا كيشوف لو لونغاج ديال هذوك لي بريزوني اللي معاه في الحبس. دونك ولا كيشوف بان واحد اللونغاج غريب عليه حيت هو ما كيهضرش بهذاك اللغه العاميه ديال الناس ديال لي كريمينال، الهضره شويه بذيئه فيها الفاظ خايبه شويه ايتترا. دونك لو كريمينال هو ما كيهضرش بهذاك اللغه، دونك جاتو غريبه. De tous les termes qu'il entend et retient ceux qui sont en rapport avec la guillotine. يعني وبدا كيسمع بزاف دوك المفردات اللي عندهم علاقه بالاعدام، لان كل شيء يعني هذوك اللي كاينين تما في هذيك السجن ديال بيساتر الاغلبيه فيهم كيكونوا اما دي فورسا ولا دي كونداني à mort. Le prisonnier est promis à une fin horrible et traité comme une chose. لأن بيان سور في ملي كتكون محكوم عليك الإعدام كتكون في لي غارد ما كيحترموش كأنه إنسان، كأنه واحد عاقل وعنده حقوقه إتسيتيرا، لا كيعتبروه بحال شيء وصافي، لأنه غادي يولي من بعد منسي كونداني أمور. دونك صافي من هنا واحد 6 سيمين غادي ينساوه. بالنسبة لهم هما ماشي شي حاجة، يعني ماشي شي حد اللي خاصهم يحترموه ويعطيوه الحقوق ديالو ايتترا. شابيتر 6 et 7 هنا في هذا لو شابيتر كنشوفوا بان لو كونداني il commence à réfléchir qu'est-ce qu'il peut faire، يعني كيفكر اشنو ممكن يدير باش يوصل لي ميساج ديالو الناس اللي على برا، الناس اللي ممكن يكونوا دي كونداني حتى هما، وحتى الناس اللي يدافعوا على المجرمين وعلى الناس اللي كينطقوا بالاحكام يعني لي جوج. دونك هنا في هذا لو شابيتر avant de se lancer dans l'écriture de son journal, le narrateur se demande sur l'utilité de cet écrit, de cette écriture. دونك لو كونداني هنا يلا بدا كيفكر انه يبدا يكتب واحد الجورنال انتيم، يعني كيكتب فيه داك الشيء اللي كيعيش يوميا. دونك وبدا كيفكر واش هاد الشيء اللي غادي يكتب واش غادي تكون عنده فائده، لانه هو بغا يكون عنده تاثير على الناس اللي كاع لي زانفلونسور على لا كونداناسيون ا مور. بيان سور هنا لو ناراتور كيهضر بسميت لوتور لانه فيكتور هوغو هو كونتر لا بين دو مور، وبغانا لو كونداني يوصل لنا هاد لو ميساج à travers l'écriture de son journal intime. Il espère que ses écrits intimes trouvent une réponse positive auprès des juges qui prononcent avec froideur les arrêts de mort. يعني هنا بهاد عن طريق هاد الكتابة لو كونداني بغا يوصل لهادوك لي جوج، يعني القضاة اللي كينطقوا بواحد البرودة هذاك الحكم ديال الإعدام، كيفاش كيحسوا هذوك الناس اللي تحكم عليهم بالإعدام، كيفاش كيعيشوا لي سوفرونس et il écrit les pleines souffrances physiques et morales douloureuses، يعني واحد العذاب ذهني وجسدي رهيب اللي كيعيشوه هذوك الناس باش يوصل ليه، يعني باش على الأقل ياخذوا واحد شوية لو ريكول، يعني ما بقاوش ينطقوا فاسيلمون هذاك لا بين دو مور. دونك هنا في هذا لو شابيتر كيتسائل واش الا كاع كتب هاد لي زيكري واش غادي يطلع ادان ساريه، واش غادي يكون تاثير عليه على لا سوسيتي، واش غادي يكون تاثير على الناس اللي يعني لي جوج ايتترا. il se demande il est en période de doute، يعني في حالة شك. Dans les chapitres 8, 9, 10, 11 et 12, le narrateur présente une procédure juridique, يعني إجراءات قضائية un peu compliquée pour demander la grâce. يعني هنا في هاد لي شابيتر خاصو يعني لو ناراتور كي يعطينا واحد إجراءات اللي خاصو يتبعها لو كونداني باش ياخد هذيك لا غراس اللي هي الإعفاء من الإعدام ولا الإعفاء من الإعدام من عند الملك بيان سور.
qui va être rejeté dans le chapitre 8. Le chapitre 8 هنايا كيبين لنا بانه راه تبع دوك الاجراءات و à la fin ما خداش لا غراس ما خداش العفو الملكي من عند الملك. donc sa demande a été rejetée يعني تم الرفض ديال هذيك la demande ديالو. Il parle de sa famille innocente victime, donc la famille ديال le condamné, parce qu'il va parler de sa femme, sa mère et sa fille Marie qui est jeune encore, qui va vivre orpheline من غادي يموت الاب ديالها من بعد الاعدام غادي تعيش هي يتيمه. المراه ما غاديش تلقى اللي يدافع عليها اللي يعطيهم اللي يصرف عليهم ايتترا. دونك كيحاول يعطينا دي سيركونستانس اللي غادي تعيش فيها العائله ديالو من بعد ما يموت لو كونداني. Surtout sa fille Marie, à peine âgée de 3 ans, voilà, donc surtout يعني كيفكر surtout في بنته الصغيره اللي عندها 3 سنين اللي غادي تبقى يعني في لا سوسيتي ضايعه بلا اب بلا نسب بلا والو. Le condamné décrit ensuite le cachot où il est enfermé. من بعد chapitre 10 et 11 et 12 le condamné كيوصف لنا كيفاش كيعيش الحياه اليوميه ديالو في لو كاشو يعني في الزنزانه في السيلول. un espace étroit يعني واحد المكان ضيق بزاف كيعطينا ميم لو ميتراج المساحه ديالو ما كبيراش بزاف ضيق ما فيش لو سوليي بحال عايش في واحد القبر كوم لي كاركتيرستيك دون تومب. Donc, il y a les caractéristiques de la cellule, bien sûr, de manière péjorative, parce que, bien sûr, la cellule m'a fait chez Haja Zouira. Le chapitre 13 et 14, isolé dans une cellule, le condamné assiste avec frayeur le ferrage des forçats. Bien sûr, on a fait le chapitre 13, c'est très, très important comme chapitre, qui bilina certaines situations dans lesquelles se trouvaient les prisonniers, situations inhumaines surtout, des situations là insaniales qui animent les forçats. On a fait le chapitre, je le condamné سمع هذاك le bruit etc. في la prison. طلب من لو غارد باش اشنو واقع قال ليه راه سي لو فيراج دو فورسا يعني لي فورسا اللي محكوم عليهم بالاعمال الشاقه غادي يديهم اون اوتر بريزون في تولون لو بان دو تولون تما فاش غادي يطبقوا عليهم هذاك الحكم ديال الاعمال الشاقه. بيان سور دون ان بروميير طون يعني هاد لا سيريموني ديال هاد لو فيراج دي فورسا بحال ان سبيكتاكل بالنسبه لي بريزوني لانهم كيشوفوه مره دونك كلشي كيشوف من لي فيتر او بيان لي فينيتر ديال لور سيلول. لو كونداني اوسي طلب من لو غارد باش يمشي يشوف شاف هذوك الناس يعني لي جوندارم لي بوليسيي جايبين لي شين الناس اللي ديال الحديد باش يديو لي فورسا l'autre bagne de Toulon, pardon. Donc un spectacle qualifié de haideux, Bachir, بالنسبة le condamné, ولكن بالنسبة les autres prisonniers, c'était une fête. D'accord? Une fête بالنسبة les autres prisonniers, mais un spectacle haideux pour le condamné. هو إنسان واعي وقاري وعارف شنو كيتسنى هذوك الناس في يعني في لو فيراج من بعد لو فيراج عارف اش كيتسناهم يعني المعاناه اليوميه ما غاديش تكون دي كونديسيون انسانيه غادي يعانيو بزاف. ولكن بالنسبه لي زوتر بريزونيي سي اون فيت كيشجعوهم كيصفقوا ليهم ايتترا بحال اون فيت exactement comme un spectacle ou une fête. Donc le condamné
est profondément touché et marqué par le traitement inhumain, يعني واحد التعامل لا إنساني اللي كيعانيو منه هذوك لي فورسا. بيان سور كانت في هذاك لو مومون كانت طايحه الشتاء، كان البرد، هما يعني حيدوا لهم حوايجهم، خلاوهم في لابو، في الغيس etc. Donc c'était des conditions inhumaines. Ou bien sûr le condamné il n'a pas accepté le traitement ديال الانسان بهذيك الطريقه من الخوف. Il s'est évanoui, يعني أغمي عليه من الخوف. Bien sûr à la fin du chapitre 13. À son réveil dans l'infirmerie، يعني في الحجرة ديال التمريض عند الممرض، il se met à regarder toujours épouvanté، يعني خايف et silencieux، واحد le silence les forçats envoyés ou bien convoyés vers Toulon comme des bêtes en cage. يعني كيشوف شاف هذوك لي فورسا اللي داهم غادي يديهم لتولون، شافهم بحال دي بيت، يعني بحال حيوانات في قفص، بواحد الطريقه بشعه، بواحد الطريقه لا انسانيه كما كيقول في لو شابيتر. Dans le chapitre suivant, chapitre 15, 16 et 17, à l'infirmerie, le condamné est soigné dignement. Ce geste lui donne un espoir. يعني هاد في l'infirmerie من بعد ما أغمي عليه dans l'infirmerie من فاق شاف راسو بأنه il est soigné، يعني تم الاعتناء به بطريقة مزيانة بكرامة etc. وهذا الشيء عطاه واحد الأمل. في لو بروميير طون عطاه أمل بأنه غادي يهرب du prison، ولكن من بعد بدا كيفكر أنه ممكن يكون عنده أمل حتى في لاكاس، في العفو الملكي. Mais c'est que la justice veut faire de lui un exemple. يعني هو عارف بأنه أي واحد كيكون كونداني à mort كيقولوا بأنها هاد لا كونداناسيون à mort غادي تكون مثال للناس الآخرين باش ما يديروش نفس الأعمال اللي دار هذاك لو كونداني. Donc غادي يكون un exemple pour les autres pour ne pas faire les mêmes erreurs. Quand il était à l'infirmerie, le condamné entendit chanter une jeune fille à l'extérieur. La chanson raconte l'histoire d'un homme condamné à mort. Sa femme envoie une demande au roi, mais ce dernier refuse la demande. Le condamné pense au projet de l'évasion. Donc هنا من بعد ما سمع هاد لا شونسون ديال واحد كتعاود على واحد لو كونداني اللي بغا لاكغاس حتى هو ديال الملك، وتا هو ما عطاهاش ليه لانه بغاو يديروا منه مثال كما قلنا المجتمع كامل، لا سوسيتي اون جينيرال. وهنا فاش بدا كيفكر في البروجي، يعني في هذاك المشروع ديال الهروب من السجن، ليفازيون. مي il abandonne aussitôt، يعني خرج من راسو هذه الفكره لانه عارف بان بيساتر واحد لا بريزون اللي صعيبه بزاف ما يمكنش يهرب منها فاسيلمون. و اون بليس هو لا كونديسيون فيزيك ديالو و لو كوراج ديالو ماشي شي حاجه اللي كبيره بزاف باش تعاونو باش يهرب من لا بريزون. Dans le chapitre 18, 19, 20 et 21, le condamné reçoit dans sa cellule le guichetier, le directeur de la prison, le prêtre et l'huissier. Ces visites inhabituelles annoncent le transfert du condamné à la conciergerie. هنا في هاد لي شابيتر ب4 كيكونوا بيان سور في chez le condamné في لا سيلول ديالو، بداو كيزوروه بزاف le guichetier, le directeur de la prison, le prêtre, etc. Donc ce sont des personnages qui jouent باش كيبينوا لينا بان لو ترانسفير يعني غادي يديو لو كونداني من بيساتر لا كونسيرجوري
le deuxième lieu l'Igna où il se passe les événements. Donc en effet, l'exécution des dames va se compte dans quelques jours. L'exécution aura lieu dans le jour même. À la place de grève. يعني من بعد ما يدير la conciergerie غادي يبقى في la conciergerie le même jour ou la dernière moitié de la journée غادي يكون exécuté غادي يتم الإعدام ديالو. Le condamné pense encore une fois à l'évasion يعني فكر عاوتاني في الهروب من السجن mais comment sortir de cette prison muraille واحد السور اللي هو كبير بزاف ديال بيساتر. La deuxième section ou bien le deuxième lieu c'est la conciergerie. من بعد غادي يدوز le dernier lieu il y a la place de grève. Donc le chapitre 22 durant son transfert à Bicêtre de Bicêtre à la conciergerie, le gendarme évoque les lieux qu'il a traversé et parle avec l'aumônier et l'huissier dans la voiture. يعني في le moment de le transfert ملي كانوا غاديين من بيساتر la conciergerie le gendarme كيهضر مع l'huissier على les places اللي كيدوزو عليهم يعني دوك الاماكن اللي كيدوزو عليها او le condamné il est en train d'écouter وكيهضر على la foule aussi اللي جات باش تشوف هذيك لا كوندامناسيون باش تشوف هذيك ليكزيكسيون باردون ماشي لا كوندامناسيون باش يشوفوا ليكزيكسيون الحشد بيان سور هي la foule qui est déjà dans la place pour voir son exécution يعني déjà هما جاو تجمعوا في هذيك لا بلاص دو غريف باش يشوفوا هذاك لو سبيكتاكل ديال لا كوندامناسيون ديال ليكزيكسيون ديال الاعدام. son moral change بعض المرات كيكون ميلانكوليك يعني حزين وهادئ سوغان لان كيقول صافي راسي لا فان غادي يرتاح من دوك لي سوفرونس اللي كان كيعيش فيها في لا بريزون في لا سيلول غادي يتهنى من دوك الهواجس اللي كانوا كيدوروا في راسو ايتترا وبعض المرات عنيف ومتمرد لانه كيحاول بانه يهرب كما قلنا و علاش لا جوستيس ماشي اون جوستيس فريمون لانه هو كيشوف بان راسو انه ما كيستاهلش اعدام ممكن يستاهل شي عقاب اخر قل من الاعدام. Chapitre 23 et 24 le condamné est entre les mains de directeur de la conciergerie يعني وصلوا لا conciergerie عطاو le directeur de la conciergerie باش يحطوه في الزنزانه ريتما توصل الوقت باش يديروا لا ليكزيكسيون. في هذيك لا سيلول bien sûr qu'il était sale il rencontre un prisonnier واحد le nouveau prisonnier qui s'appelle un frioche. Cet homme sera envoyé à Bicêtre à la place de notre condamné. Donc le nouveau homme اللي هو le frioche هو le condamné اللي غادي يرomplacer غادي يشد البلاصه ديال لو كونداني ديالنا اللي كان في بيساتر الزنزانه ديالو اللي كان في بيساتر يعني اشاك فوا كيكون واحد غادي يتعدم واحد اخر كيجي باش يرomplacer و انسي دو سويت. دونك كتبقى واحد الحلقه ديال الاعدام المستمر ديال الناس à cause des crimes. Bien sûr هاد الفريوش غادي يعاود لنا لو كونداني son histoire qu'il était un voleur fils d'un voleur et d'une voleuse. Donc le crime كان كيتطور من عمر لعمر في الفول يعني في السرقه. ملي كان صغير كان كيسرق حوايج بساط ملي كبر شويه ولا كيسرق الناس في وسط السوق من بعد ولا كيسرق يعني لي ماغازان ايتترا من بعد عاوتاني ولا دار اون غونغ اون بوند دو فولور يعني واحد العصابه ديال السرقه اللي من بعدها تحكم عليه بالاعدام. يعني كيعاود له واحد القصه بيان سور كئيبه وصعيبه كي مونطر اوسي لي سوفرونس دان لوتر اوم. دونك فيكتور هيغو هنا كيعطينا واحد ليكزومبل اخر ديال واحد لوتر بيرسوناج اللي كيعيش بنفس يعني كيعيشوا تقريبا بلانجوستيس يعني ils sont subis à une injustice de la société
يعني كيبين لنا بان حتى لا سوسيتي راه يعني حتى هي عندها دخل في هذا الاعدام اللي كيكون، حتى هي عندها تاثير على لي بيرسوناج، على لي بيرسون يكونوا عاونوا هذوك الناس في يعني في لا سوسيتي، ما غاديش يكونوا لي كريم، ما غاديش يكونوا لي كونداناسيون ا مور على فان. دونك il responsabilise يعني كيعطي لا ريسبونسابيلتي لا سوسيتي، لي بارون، la justice, بزاف د الحوايج. Donc il propose à la fin de ce récit يعني في الاخر ديال القصه ديالو قال هذاك لو نوفو كونداني، قال لونسيان كونداني اللي كدور عليه الاحداث ديال القصه، قال له يعطيه اون غودانغوت، واحد اللباس فرنسي كيكون على شكل اون فيست شويه نازله، دونك ان ابي تراديسيونيل ديال شحال هادي، اون ايشونج دو سا فيي فيست. كيقول لها بيسكو انت غادي تمشي تموت دابا، ما غادي تنفعك والو هذيك لا فيست اللي عندك، دونك عطيها ليا انا اللي باقي غادي نعيش واحد 6 سيمين في بيساتر، عطاها ليا باش يعني باش هو بيان سور بغاها باش يشونج افيك لو تابا surtout. Chapitre 25 et 26, le condamné se trouve seul dans sa chambre, la conciergerie bien sûr, le deuxième lieu. Situation où il pense toujours à la mort. Bien sûr, l'idée de la mort, depuis le début du roman, il pense à sa fille Marie, qui est il imagine il l'imagine devant lui, puisqu'il se pose des questions. Que pensera-t-elle de lui lorsqu'il voyerait, il deviendrait grande؟ يعني اشنو غادي تفكر بنتو ولا اشنو غادي تقول عليه من هي غادي تكبر؟ اصلا بيان سور في سميتو في لو تكست كيقول لنا بان جات عنده بنتو على فان، وغادي نشوفها من بعد في لو تكست، ما غاديش تعرفوا، غادي تبقى تقول له مسيو لانها ما كتعرفوش ايتترا. دونك كي il se pose des questions، واش غادي تنقل على بنتو، شنو غادي تقول عليه، اش من الصوره اللي غادي تبقى عندها على باها، اسكو سي ان كريمينال، واش غادي المهم كان عنده شي اسئله، وكي يتساءل حتى على الجريمه ديالو اللي ولا كاين اللي ولا ندم عليها bien sûr. Ou bien sûr dans 6 heures il sera condamné et sera exécuté. Chapitre 27, 28 et 29. La terrible idée de la guillotine est toujours dans l'esprit. يعني الفكرة voilà الفكرة ديال la condamnation bien la mort ديما كاينة في الفكر ديال le condamné. La guillotine, il y a l'exécution, il y a l'idam. Il se rappelle du jour où il a vu la machine infernale sur la place de grève. يعني ملي كانوا جايبينو من بيساتر لا كونسيرجوري، شاف لا بلاس دو غريف، شاف هذيك لا ماشين باش غادي يطبقوا عليه الاعدام، وكيوصفها لينا كيفاش دايره، الهيكل ديالها كيفاش داير، افيك ان غران كوتو، واحد السكين كبير اللي غادي يترونشي، اللي غادي ينزل على le corps du condamné. Puis il regarde l'espoir, ou bien il garde l'espoir d'une grâce royale. ومن بعد كيقول باقي ممكن عنده امل في العفو الملكي. Il veut continuer à vivre même comme forçat s'il le faut. كما قلنا au début، قال المحامي ديالو ما بغاش يكون فرصة، كيفضل 100 مرة الإعدام على يكون فرصة. دابا ولا كيقول يعني كيتمنى لو غير أنه يكمل حياته كفرصة وما يموتش. Chapitre 30. Le condamné reçoit l'aumônier, le mourchid, ديال la prison, dans sa cellule et être envoyé à la conciergerie. La répétition des mêmes formules et l'absence du sentiment sincère à la part, ou bien de la part du prêtre, fait augmenter son désespoir. يعني ملي جا عنده المرشد والكاهن باش يعني يكونوا معاه في الاواخر ديالو باش
يديروا له ان ديسكور ريليجيو يعني شي حاجه عندها علاقه بالدين ديالهم باش يفكروه بالدين وما ينساش ايتترا ايتترا. هذوك يعني هذاك الكلام ديالهم ما كانش نابع من القلب يعني وباغينو انه يكون يخففوا عليه مثلا بهذوك الكلمات ديال الدين ايتترا. يعني كان واحد الحديث خالي من لي سونتيمون، خالي من الاحاسيس. وبيان سور بان ليه هو بانهم هما كيقولوا هذا الشيء بحال اون ماشين، بحال غير شي حاجه مسجله وكيعاودوها لاي كونداني ما كيحسوش به، ما كيحسوش بلا سوفرونس ديالو. دونك هاد لي سونتيمون اللي ما كاينينش عند هاد الناس خلاه هو يحس باحباط كبير وواحد التشاؤم اللي هو كبير. بيان سور هو في هاد الحاله محتاج لي سونتيمون اللي هما بوزيتيف دو كونسولاسيون دو مواساه ايتترا باش يحيد هذاك لو ديزيسبوار، باش ينسى شويه لو سور او بيان لو ديستان ديالو اللي كيتسناه. Dans le chapitre 31 et 32 la cellule ديال لو كونداني كيجي عنده واحد l'indice pour prendre les mesures ديال لو كاشو، يحسب المساحه ديال لو كاشو ايتترا. و au même temps كيضحك على لو كونداني parce que il va être exécuté حتى هو فرحان باش يشوف هذاك لو سبيكتاكل ديال la condamnation ou bien de la guillotine. Après son départ, يعني بعد ما مشى هاد l'architecte مهندس، on change de garde de surveillance. يعني داك السجان كيتبدل، داك اللي كيحرس الكونداني. وهاد لو نوفو غارد il avait un mauvais caractère، يعني كان عنده دي كومبورتمون خايبين مع لو كونداني ايتترا. ومن بعد كيقول ليه il demande au condamné les bons numéros de la prochaine tirage ou bien du prochain tirage du loto. من بعد كيقول له كونداني يعطيني الارقام، ممكن الارقام تكون ديال الحظ باش يربح في اليانصيب، لان هاد لو جوندارم او بيان هاد لو غارد كان كيدير اليانصيب، كان كيدير القمر. دونك لو كونداني اكسبت ا كونديسيون انه يبدل معاه لونيفورم، يعني اللباس الرسمي ديال هذاك لو غارد. يعني قال لي غادي نعطيك الارقام ولكن انت خاصك تعطيني اللباس الرسمي ديالك. بيان سور لو جوندارم فهم بان لو كونداني بغا لونيفورم ديالو باش يقدر يهرب به. لو جوندارم il n'a pas accepté bien sûr وحبس لا كونفرساسيون صافي، ما بقاش بغا يهضر مع لو كونداني حيت عارفو باغي غير فوالا يبروفيت دو لا سيتوياسيون باش يقدر يهرب من لا بريزون. Chapitre 33, 34, 35, 36. Le condamné pense aux belles images de son enfant. يعني كيفكر في de son enfance، كيفكر في الماضي ديالو كيفاش كان في الطفولة ديالو في الشباب ديالو avec ses amis espagnols etc. دونك كان كيفكر في الماضي ديالو بحال واحد النوستالجيا، كيرجع للماضي ديالو باش يتفكر شي حاجه بوزيتيف باش ينسى بيان سور الحاله اللي كاين هو فيها في لا سيلول قبل ليكزيكيوشن. سو روتور او باسي اي انتررومبو، تقطع بليدي دو كريم اللي رجعت ليه. يعني هذا لو روتور او باسي كان فرحان، كان كيتفكر شي حاجه اللي هي زوينه، وفجأة رجعت له ليدي ديال لو كريم اللي دار، يعني هذيك الجريمة اللي دارت. وبدا كيعاود تاني كيفكر فيها وكيحاول يبين بأنه راه ندم على داكشي اللي دار، وإلا أونفي يعني باغي يتوب من هذيك الجريمة اللي دار. chapitre 37, 38 et 39. Le narrateur dessine l'hôtel de la ville. Donc avec l'hôtel de la ville بلاصه فين كاينه لا كونسيرجوري، بدا كيوصفها كيفاش دايره. بيدير ليماج كي انسيست سور سون ابارونس سينيستر، يعني هذاك واحد يعني كاع لا ديسكريبسيون كاع الوصف اللي كان كيدير كان كيتجلى في مظاهر
مشؤومة، مظاهر كتدل على الخوف، مظاهر بيان سور باسكو هو واحد الليو اللي كدار فيه l'exécution. Ensuite, il décrit la sensation douloureuse يعني الأحاسيس المؤلمة اللي كان كيحس بها في الجسم ديالو كامل. طبعا حتى الجسم ديالو ولا كيتأثر بهذوك الأفكار السلبية اللي كان كيعيش فيها لو كونداني. De nombreuses questions sortent dans son esprit à propos de la décapitation. يعني بزاف الأسئلة اللي كان كيطرحها على راسو من بعد على الإعدام ولا الأحاسيس اللي غادي يحس بالإعدام، واش الجسم ديالو غادي يعاني ولا ما غاديش يعاني etc. Le chapitre 40, le condamné a beaucoup essayé, il ne peut pas se débarrasser de l'image du roi. يعني فكر بزاف وبدا كيفكر حتى في يعني في العفو الملكي اللي ممكن ينقذوا من هاد لا سيتوياسيون، وكيفكر حتى في الصورة ديال الملك كيفاش كيعيش بالطرف دون اون في ليكسيوز اتسيتيرا، ما كيحسش بلي كونداني يعني وقت ما جاتو واحد لا دوموند بحال هادي ديال العفو ما كيتسوقش ليها، انه هو كيبروفيت من هذيك السلطة اللي عنده وكيتبجح، يعني ما كيعطيش أهمية للناس اللي ممكن هو واحد خطة قلم ولا كيفاش يعني واحد الأمر ساهل ممكن يقوله هو وممكن يعتق به شي واحد آخر اللي هو محتاج لهذاك العفو، سورتو بحال لو كونداني ديالنا اللي كيقول على راسو بأنه هو ما كيستاهلش هذاك الكونداناسيون à mort. Chapitre 41. Le condamné imagine ce qui se passe après la mort. يعني بدا كيفكر اشنو غادي يوقع مورا الموت، يعني في الحياة الآخرة. ممكن كيفكر فيه واش ممكن غادي يمشي للجنة ولا ممكن غادي يمشي لجهنم. لو كابتيف يعني لو كونداني habité par des remords، يعني ساكنو يعني كيسكن فيه هذاك لي سونتيمون ديال الندم. في هذا لو ديرنيي شابيتر، في هذا لي ديرنيي شابيتر كيحس بندم كبير. علاش دار هذاك الشيء؟ لان كيشوف من بعد واحد 2 heures ولا 3 heures غادي يكون كونداني، غادي يكون ديجا مور وهو ما كيستاهلش اتسيتيرا. دونك الاحاسيس ديال الندم كتاثر عليه بزاف، وكيحس بانه ممكن يكون اقرب لجهنم منه للجنه، لانه دار واحد لو كريم اللي هو ان كريم دو سون. شابيتر 42. لو كونداني اكستينوي يعني مرهق من التفكير، مرهق من هاد الاحاسيس اللي كيحس بها لي دولور اتسيتيرا par les cruelles épreuves يعني التجارب المرهقة اللي داز بها dernièrement. Dans son dernier sommeil de terre, il fait un rêve يعني استسلم للنعاس. وفي هذا يعني لو dernier sommeil en terre يعني في آخر نوم ليه في هذا الأرض بدا كيحلم et entrevoit une vieille femme avec un pouvoir. يعني وشاف في الحلم ديالو واحد المرأة كبيرة في العمر عندها واحد لو بوفوار، واحد ان بوفوار اللي هو عدم الاحساس بالالم، بالالم ديال النار سورتو. يعني بحال هي عطاتو واحد لو بوفوار اللي ما غاديش يحس به بالالم ديال جهنم في حالة ما مشى ليها. Chapitre 43. La fille du condamné lui rend visite, bien sûr, dans sa cellule. Pour la dernière fois, la fille Marie, bien sûr, Jabouha Baha Bashfoufou, pour la dernière fois, avant la décapitation. Bien sûr, هو فرحان بزاف حيت شافها وبدا كيعنق فيها ويبوسها وكذا وبنتو اون بون سونتي اتسيتيرا، ولكن لو بروبليم انها ما عرفاتوش بانه هو باها. ديما كتعيط ليه مسيو.
بحال شي واحد غريب عليها ما كتعرفوش غادي تعيط له مسيو هو كيحاول يفسر لها بانه هو باها ايتترا دونك هذا لو سونتيمون زاد اثر اكثر على لو كونداني وبيان سور هاد لا رياكسيون ديال بنتو دمرات لو كونداني شويه من الناحيه مورال donc l'entretien est dominé de larmes et de surprise. Le condamné, ملي شافها ما عرفاتوش ما عقلاتش عليه بدا كيبكي etc. ou le sentiment de regret ou بزاف les sentiments négatifs à propos de sa fille. Les derniers chapitres 44, 45, 46, 47 l'heure finale approche l'heure de l'exécution قربات. Le condamné se prépare à affronter la foule dans la place de grève يعني كيوجد راسو باش يواجه هذاك الحاج اللي تجمع باش يشوف لا كونداناسيون ديال لا guillotine ديالو. Il pense encore une fois à sa fille كيفكر عاوتاني في بنته وفي لا رياكسيون اللي دارت ملي كانت عنده et revient à la réaction d'autres pages dans lequel il lui raconte sa triste histoire qu'elle lira peut-être un jour. يعني في هذا الجورنال اللي كتب لو كونداني بيان سور كتب بزاف على البنت ديالو كيفاش كان كيحس مني ما عرفاتوش ايتترا دونك كيتمنى بان بنتو تقرا هذا الجورنال ديالو ان جور ربما ملي تكبر ايتترا لانه بيان سور هذا الجورنال par la suite هو اللي غادي يكون عنده تأثير كبير على لابوليسيون دو لا بين دو مور يعني باش تحيد لا بين دو مور من القانون الفرنسي. Le dernier lieu, le premier lieu il y a 17, le deuxième c'est la conciergerie et le troisième c'est l'hôtel de la ville ou bien la place où il y a la place de grève. Le condamné implore la grâce à genoux au moment où il vient le chercher. يعني جاو كيبيزوه باش يديو la place de grève طاح على الركاب ديالو كيطلب منهم العفو باش يسمحوا ليه انهم يدوموند لا غراس العفو من باش يعفيوه من الاعدام بيان سور chose qui n'est pas impossible bien sûr. Il demande encore quelques minutes dans l'espoir de voir venir la grâce royale يعني كيطلب منهم باش يتسناو غير واحد الوقت قليل دقائق ولا ساعات في انتظار باش يجي العفو الملكي باش يعفو عليه من الإعدام. Mais rien à faire bien sûr à 4 heures c'est l'heure de l'exécution. Rien à faire parce que ما جاتش ما يمكنش يتسناو اكثر من هكاك لي كاع ومع 4 bien sûr ديال العشيه صافي c'est l'heure de la décapitation c'est le moment غادي يخرجوا باش يعدموه. Bien sûr le roman se termine هنا parce que من بعد ما بقاش يعني صافي غادي يمشي للاعدام لو ناراتور ما بقاش غادي يكتب لان هادشي نورمالمون هاد لو رومان هو بحال ان جورنال انتيم يعني هو اللي كان كيكتب باش الناس تعرف القصه ديالو دونك ملي داوه بيان سور راه خلى كلشي وهنا بيان سور ممكن نتخيلوا لا رياكسيون دو لا فول كيفاش غادي تكون كيفاش غادي يكونوا فرحانين كيفاش هو غادي يكون خايف وبيان سور لو جوليي اللي غادي يقطع اللي غادي ينفذ الحكم ديال الاعدام كيفاش غادي يكون دونك هادشي ديجا عطانينا من قبل دونك اون بو ايماجيني لا فان de cette histoire comment elle sera. Donc bien sûr هذا c'est un témoignage يعني شهاده ديال واحد دو كونداني كما قلنا ان كونداني ا مور ما عطيناش الاسم ديالو ما عطيناش النسب ديالو ايتترا لانه ممكن يكون اي واحد يعني اي كونداني ا مور راه كيعيش تقريبا نفس ليستوار نفس القصه نفس الاحاسيس نفس الشعور ايتترا
داكشي علاش فيكتور هوغو ما عطاناش لو نون دان كونداني دو سو كونداني باش يخلينا كل واحد يفكر انه هو ان جور ممكن يكون كونداني وغادي يعيش نفس القصه. الناس خاصها تاخذ بعين الاعتبار الاحاسيس ديالو وبيان سور غادي ياخذوا بعين الاعتبار لانه هذا اول غومون دار باش تحيد لا بين دو مور من فرنسا. وبيان سور غادي يكون عنده تاثير كبير على لي زوتر ايكريفان اوسي باش تا هما يكتبوا باش تا هما الناس ديال لا سوسيتي ياخذوا فكره على كيفاش كيعيشوا هذوك الناس في لي بريزون على كيفاش كيكون التعامل مع ديال لا جوستيس معاهم يعني باش كل شيء ينوض ويقول il faut arrêter la peine de mort. Et voilà, merci pour votre attention. J'espère que هادشي غادي يكون يعطيكم فكرة على لو رومان. Je l'espère. Et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.